ألا يا فرحة المولد أقبلي، فالصب مشتاق قد أقلقته خطوب. ألا يا شهرا حوى يوما ولد فيه من للقلوب طبيب. ألا يا نسمة ربيع الأنور هبي، فكم من مرتجي للنفحات يصيب. أشرقت الدنيا بولادتك سيدي، وبك أشرق كل عقل لبيب. كيف ستكفي تلك السطور في وصف عشقي، فلا يكفيني لوصفه ألف وألف كتاب. لم أكن ممن رآك في الدنيا، ولكن لعلي في منامي يوما أطيب. لعل عيوني تلقى مناها، فما عاد البكاء يكفي ولا النحيب. أنا الذي إذا سمعت اسمك أشرقت نفسي، فكيف بالصدر إذا ضم الحبيب. أروي الغرام بأبيات وقواف أسمعت من كان بالهوى صميم. أرسيت لنا سبل النجاة واضحة كشمس الضحى لا تحيط بها الغيوم. عجبي لمن عرفك ولم يذق جمال العشق ينعش فؤاد الكئيب. وأنا الذي مني ينسكب دمع، فهل لي من العناية نصيب. عرفت أن جذعا يبيسا بكى شوقا، لولا ضممته ما توقف عنه الأنين. فكيف بي والقلب ما زال رطبا، غنى باسمك وردد الفنون. يا ترى ما كان حال أبا ذر حين أخبره بالحب الرسول. وبلال أعلنها على فراش الموت مبتسما، متلهفا للقياك والصحب أبا البتول. وأبا بكر قد قالها صدقا، شرب الحبيب حتى أني رويت. يا منكرا فرحتنا بمولده عجبا، أما كان إبليس يرن غضبا ويستشيط. لا تشاركه في حزنه وارجع عن طريق جعل فؤادك سقيم. فوالله ما سكن حبه قلب موحد إلا وتداوى والبه الألم يستكين. وقالها كل من ذاب عشقا سلاما يا أيها الرسول.